السلام عليكم. بسم الله. دونك هاد النهار غادي نحاولوا نحلوا هاد المتراجحات من الدرجه الاولى بالقيمه المطلقه. هادو des inéquations avec la valeur absolue des inéquations de premier degré. دونك نبداو بالاكزومبل الاول. بالنسبه للقيمه المطلقه اللي هي لا فالور ابسولو رحنا ديجا هضرنا عليها في ليكزومبل ديال لي زيكواسيون. دونك دابا غادي نمشيو ديريكتومون نخرجوا ليكزارسيس. دونك عندنا لا فالور ابسولو دو اكس انفيريور ايغال ا 3. دونك شنو هما لي زيكس القيم اللي يمكن تاخذها اكس بحيث لا فالور ابسولو ديال اكس خصها تكون عندي انفيريور ايغال ا 3. مزيان. دونك مساله طبيعيه غادي نقولوا صفر. صفر علاش؟ لحقاش لا فالور ابسولو ديال صفر صغر من او يساوي 3. واحد كذلك وجوج كذلك وثلاثة براسها حتى هي داخله، والاعداد اللي ما بين صفر وواحد والاعداد اللي ما بين واحد وجوج والاعداد اللي ما بين جوج وثلاثة. اذا اي عدد خديته من صفر لثلاثة لا فالور ابسولو ديالو غادي تكون صغر من او يساوي 3. ياك متفقين؟ ولكن ماشي غير الاعداد اللي من صفر لثلاثة. لاحظوا معايا راه حتى الا خدينا ناقص واحد لا فالور ابسولو ديال ناقص واحد هي واحد، وواحد راه اصغر او يساوي 3. الا خدينا ناقص جوج نفس الشيء، لا فالور ابسولو د ناقص جوج هي جوج، وجوج راها اصغر او يساوي 3 كذلك ناقص 3. اذا هنا شنو كنلاحظ بان اكس غادي تاخذ القيم اللي ما بين 3 وناقص 3. جميع القيم اللي ما بين ناقص 3 و 3 كتحقق لي هاد لينيكواسيون. صافي. دونك هنا شنو غادي ندير اكس compris entre moins 3 et 3. دونك القاعده هنا الا كانت عندي لا فالور ابسولو دو اكس انفيريور ايغال واحد العدد اللي هو بوزيتيف ديريكتومون كندير ايكيفو كو اكس compris entre moins 3 et 3. صافي. دونك لونسومبل دي سوليسيون هنا الا لاحظتوا لونسومبل دي سوليسيون ما غاديش يمكن لي نعطيها اعداد. كيفاش غادي نكتبوها سو فورم دي زانترفال. قرينا لي زانترفال. دونك هنايا عندي لانترفال فيرمي moins 3 3. L'intervalle fermé moins 3 3 contient tous les éléments les entre moins 3 et 3 et aussi les deux entiers moins 3 et 3 حتى هما inclus. حتى هما appartiennent l'intervalle. C'est bon? Donc l'ensemble des solutions ou l'intervalle moins 3 3. D'abord passons à l'exemple 2. Donc نمشيو l'exemple الثاني. l'exemple الثاني شنو عندي فيه la valeur absolue de 5x moins 1 inférieur strictement à 1/2. دونك نفس العلاقه اللي خدمنا بها قبيله هي اللي غنخدموا بها دابا. اذا غتعطينا ايكيفو تكافئ ان 5x moins 1 compris entre moins 1/2 et 1/2. مزيان. دونك دابا on est en train de chercher x. دونك خاصني هاد x نخليها بوحدها ولي زوطخ زيليمون نديهم للجهه الاخرى. دونك هنا باش نحيد انا هاد ناقص واحد خصني نزيد له بلس 1 باش يكون عندي موان 1 بلس 1 نقدر نسامبليفي بها. دونك الا درت هنا بلس 1 حتى هنا غندير بلس 1 حتى هنا غندير بلس 1. دونك شنو غادي نديرو موان 1/2 بلس 1 inférieur à 5x moins 1 plus 1 inférieur à 1/2 plus 1. C'est bon. دونك هنا موان 1 مع بلس 1 غادي تمشي. شنو غادي تبقى لي؟ غتبقى لي في الوسط غير 5x compris entre et entre. موان 1/2 بلس 1 لا تحيد المقام. دونك شنو غتعطيني 2 موان 1 2 موان 1 اللي هي 1/2. وهنا غادي تعطيني هنا 2 بلس 1 اللي هي 3/2. سي بون. دونك دابا شنو خاصني ندير؟ خاصني هاد 5 حتى هي نحيدها، خاصني نخلي غير اكس. دونك باش نحيد 5 شنو غادي ندير؟ غادي ندير هنا في 1 sur 5 وهنا في
sur 5 غادي نضرب في واحد العدد اللي هو بوزيتيف. دونك لينيغاليتي ديالي ما غاديش تغير ليا وغادي تبقى لي هي هذيك. اذا شنو غيوقع لنا هنايا؟ غتوقع لنا هاد 5 اون سامبليفي 5 مع 5 شنو غتبقى لينا؟ غتبقى لي اكس. هنا شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني 1 sur 10 ياك، وهنا 3 sur 10. صافي مزيان. دونك تما 1 sur 10 واخرى 3 sur 10. سي بون. دونك شنو غادي تعطينا؟ لونسومبل دي سوليسيون هو الانترفال. ولكن اش من انترفال هنا غادي ندير؟ هنا راه عندي لانترفال فيرمي، لانترفال اوفير، لانترفال اوفير. اذا شنو هي لونسومبل دي سوليسيون ديال ليكواسيون ديالي؟ شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني اس ايغال l'intervalle ouvert, c'est-à-dire 1 sur 10 n'appartient pas l'ensemble des solutions, و 3 كذلك sur 10 n'appartient pas à l'ensemble des solutions. علاش؟ لحقاش عندي هنا inférieur strictement وهنا inférieur strictement, c'est-à-dire x ne peut pas prendre la valeur 1 sur 10. ونفس الشيء هنا x ما يمكن لهاش تاخذ القيمه 3 على 10 لانها اصغر قطعا، وهنا كذلك اصغر قطعا. اذا مجموعه الحلول ديالي هي هذه، هي الانترفال. اذا لاحظتوا دائما لي زينيكواسيون لونسومبل دي سوليسيون ديالهم كتكون سو فورم دي انترفال. دونك باسون ا ليكزامبل 3. Donc l'exemple 3 غادي ناخذ la valeur absolue de x supérieure ou égale à 4. Donc هنا donnez-moi les valeurs de x telles que باش تكون عندي عطيوني قيم العدد x بحيث la valeur absolue ديال داك الاعداد تكون اكبر او يساوي 4. دونك اوتوماتيكمون غادي تقولوا لي 5 ياك. la valeur absolue de 5 supérieure ou égale à 4. aussi 6, aussi 7, 8, 9, 10, donc jusqu'à plus l'infini. Donc x يمكن لها تاخد tous les valeurs qui sont supérieures ou égales à 4. جميع الأعداد اللي كبر أو يساوي 4 كتحقق لي هاد لي زينيغاليتي. أي عدد خديتو كبر من أو يساوي 4 لا فالور ابسولو ديالو كبر من أو يساوي 4. ولكن ماشي غير هادو، كذلك يمكن x تاخد لي فالور اللي صغر من ناقص 4 qui sont inférieurs ou égales à moins 4. علاش؟ لحقاش لا فالور ابسولو دو موان 4 هي 4، دونك غادي تحقق ليا لينيغاليتي ديالي. لا فالور ابسولو دو موان 5 هي 5 و 5 غتحقق لي هاد لينيغاليتي. لا فالور ابسولو دو موان 6 aussi égale à 6 6 supérieur égale à 4. donc عندنا tous les x qui sont inférieurs ou égales à moins 4. دونك هنا الا لاحظتوا عندي جوج ديال لي زانترفال. دونك هنا لونسومبل دي سوليسيون ديالي شنو غادي تكون؟ غتكون لانترفال لان اكس هنا انفيريور ايكال موان 4 دونك موان لانفيني موان 4. عندنا موان 4 داخله في المجال ديالي. هذا الانترفال الاول. ما بين الانترفال الاول والانترفال الثاني غنديرو اونيون الانترفال الثاني اللي هو 4 بلس لانفيني. دونك هذه هي لا سوليوشن ديال لينيكواسيون الثالثه. مزيان. دونك غادي نمشيو لينيكواسيون الرابعه. دونك شنو عندي فيها؟ إذن غادي نستعملو نفس البرانسيپ اللي استعملناه في ليكزامبل 3. إذا شنو عندي لا فالور ابسولو دو 3x بلس 1 supérieur égal à 2. دونك شنو غادي نديرو 3x plus 1 supérieur égal à 2 ou 3x plus 1 inférieur égal à moins 2. دونك هنا غنحلو هاد لينيكواسيون ونحلو هادي ونديرو لونيون ما بين لي دو انترفال اللي غادي نلقاو. دونك هنا خاصني نحيد هاد بلس 1 غادي نديها لهيه. دونك شنو غتعطيني 3x supérieur égal à 2 moins 1 ou 3x inférieur égal à moins 2
moins 1. Donc هنا غتعطيني 3x supérieur égal à 1 وهنا غتعطيني 3x inférieur égal à moins 3. دونك نحيدو هاد 3 نديو هاد الجهه الاخرى، عندي الضرب غادي يرجع ليا قسمه غتعطيني 1 sur 3 وهنا غتعطيني x inférieur égal à moins 3 sur 3 و moins 3 sur 3 شنو هي moins 1. دونك هنا غادي تعطيني moins 1. دونك لونسومبل دي سوليسيون اللي عندي شنو هما؟ عندي الانترفال الاول اللي هو موان لانفيني moins 1 moins 1 راه ابارتيان لانترفال ديالنا لان حتى هو سوليسيون، يعني عندي هنا inférieur ou égal union الانترفال الثاني اللي هو 1 sur 3 plus l'infini. دونك هادي هي لونسومبل دي سوليسيون ديال لينيكواسيون ديالي الثالثه. واخا دونك دابا غادي نمشيو لينيكواسيون الرابعه. لا هادي ديال لينيكواسيون الرابعه. دابا غنمشيو لينيكواسيون الخامسه. اذا لينيكواسيون الخامسه الا لاحظتوا عندي فيها انفيريور ايكال وعندي فيها سوبيريور و ايكال. دونك عندي هنا لا فالور ابسولو. دونك هنا غادي نحل هادي لينيكواسيون الاولى ديال سوبيريور ايكال 1 ونحل الاخرى ديال انفيريور ايكال 1 وخاصني ندير بيناتهم لانترسيكسيون. دونك واخا نمشيو نخرجو. دونك تما شنو عندي la valeur absolue de 7x moins 2 inférieur ou égal à 3 et supérieur ou égal à 1. دونك هنا الا لاحظتوا شنو لاحظوا شنو قلنا بان la valeur absolue de 7x moins 2 supérieur ou égal à 1 et la valeur absolue de 7x moins 2 inférieur ou égal à 3. دونك هنا عندي جوج ديال لي زينيكواسيون، عندي الاولى وعندي الثانيه. دونك هادي راه حنا عرفنا كيفاش نديرو نخرجوها بحال هادي. اذا نخرجوا هادي وعاد نمشيو لهادي. اذا شنو عندي هنايا؟ عندي 7 x moins 2 supérieur égal à 1. اذا شنو قلنا؟ الا كانت supérieur égal à 1 شنو كتعطيني؟ كتعطيني اما 7 plus 7x moins 2 supérieur égal à 1 ou 7x moins 2 inférieur égal à moins 1. دونك شنو غتعطيني هنا؟ غتعطيني هنا 7x supérieur égal à 1 plus 2 لان 2 غنديها ليها ترجع لي بلس. اذا غتعطيني 1 plus 2 هي 3 ياك. وهنا شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني 7x inférieur égal à هنا 2 moins 1 اللي هي 1. دونك هنا غتعطيني x supérieur égal à 3 sur 7 وهنا غادي تعطيني x inférieur égal à 1 sur 7. دونك S1 إلا سمينا هاد لونسومبل دي سوليسيون غير بالنسبة لهادي نسميوها مثلا S1. شنو هي؟ عندي هي موان لانفيني 1 sur 7 union 3 sur 7 plus l'infini. دونك حنا لقينا لونسومبل دي سوليسيون بالنسبه لينيكواسيون الاولى. دابا بقات لي الثانيه. اذا غنحاولوا نكتبوا هذه الاولى باش تبقى عندنا. اذا شنو عندي S1 égal moins l'infini 1 sur 7 union 3 sur 7 plus l'infini. دابا غادي نمشيو لينيكواسيون الاخرى اللي عندي فيها شنو عندي 7 x moins 2 la valeur absolue ديالها inférieure égal à 3. دونك هنا شنو قلنا بان كنديرو 7 x moins 2 compris entre 3 et moins 3. دونك هنا on cherche x. دونك pour
éliminer moins 2, il faut ajouter plus 2, non, plus 2, non, plus 2, non. Donc, je vais dire moins 3 plus 2 inférieur ou égal à 7x moins 2 plus 2 inférieur ou égal à 3 plus 2. Donc, moins 3 plus 2, c'est moins 1. هنا غتبقى لي 7x وهنا غادي تعطيني 5. مزيان. دونك شنو غنلقى هنا؟ نلقى عاوتاني غادي نضربو في 1 sur 7. خاصني نضرب في 1 sur 7 و 1 sur 7 عندي بوزيتيف، دونك غادي نديرو هنا 1 sur 7. دونك rien ne change، لينيكواسيون ديالي غتبقى هي هاديك. هنايا لا ميم شوز فوا 1 sur 7. مزيان. إذا شنو غادي تعطيني هنايا؟ هاد 1 7 مع 7 غادي تمشي، إذا شنو غيبقى لي في الوسط؟ غادي تبقى لي x compris entre 5 sur 7 ياك، وهنايا compris entre moins 1 sur 7. Donc l'ensemble des solutions بالنسبة للإيكواسيون الثانية شنو هي؟ هي غادي نسميوها باغ اكزومبل S2. هي S2 égale l'intervalle moins 1 sur 7 5 sur 7. إذا دابا خصنا نقلبو على لونسومبل دي سوليسيون ديال كلشي، لأن دابا لقينا ديال كل وحدة، وحنا عندنا هنا إلا لاحظتو بيناتهم إي. هاديك إي هي الانترسيكسيون. دونك عندي اس ديالي لونسومبل دي سوليسيون اللي انا كنقلب عليها هي S1 انتر S2 l'intersection مع S2. c'est-à-dire هاد الانترفال انتر هاد الانترفال égal l'intervalle moins l'infini 1 sur 7 union 3 sur 7 plus l'infini inter moins 7 moins 1 sur 7. إذا غادي نمسح هنايا moins 1 sur 7 5 sur 7. إذا خاصني نقلب على هاد الانترسيكسيون. إذا باش نقلبو على هاد الانترسيكسيون غادي نحتاجو المستقيم العددي. إذا هنا بالنسبة للانترسيكسيون لاحظوا معايا رسمنا S1 اللي هي moins l'infini 1 sur 7 union 3 sur 7 plus l'infini. donc moins l'infini يعني من هنا ياك هذه كلها moins l'infini حتى لاين حتى 1 sur 7. هي 1 sur 7. إذا لاحظتوا راني درتها باللون الأحمر، درتها بلو روج ياك. وعندنا عاود الانترفال الثاني اللي هو 3 على 7 بلس لانفيني. دونك هنا 3 على 7 لاحظتوا هنا درنا 1 على 7 2 على 7 3 على 7 4 على 7 5 على 7 ولا ميم شوز بالنسبه للجهه الاخرى. اذا 3 على 7 بلس لانفيني حتى هي كلها درناها بالاحمر كلها حتى للتالي واخا مزيان. دونك عندنا جوج ديال لي زانترفال، كاين هذاك الانترفال وكاين هذا الانترفال كله. وعندنا شنو كذلك عندنا حتى 1 على 7 ابارتيان يعني حتى هو عندي في المجال ديالي هو. وعندي كذلك 3 على 7 حتى هي ابارتيان لانترفال ديالنا. دابا نمشيو نديرو الانترفال الثاني اللي هو S2. S2 شنو هي moins 1 sur 7 5 sur 7. دونك moins 1 sur 7 هي هذه حنا غادي نديروها. دونك هو الانترفال اللي درتو بالخضر moins 1 sur 7 حتى لايش حتى ل5 sur 7 5 sur 7. دونك هذا هو الانترفال ديالنا اللي بالخضر. اذا درنا هكا ودرنا هكا. دونك ملي كنقولوا لانترسيكسيون سيتادير لي بوين كومون. لي بوين كومون سيتادير لي بوين اللي فيهم لي كولور بجوج. عندي هنايا لانترسيكسيون ديال هاد الانترفال اللي بالخضر والاحمر، عندي هنا كاين هاد جوج ديال لي كولور، كاين هذا اللي عندي هنايا الاحمر والخضر وكذلك عندي هنا الاحمر والخضر. وعندي لي زانترفال ديالي بيان سور كلهم فيرمي. اذا هنا لونسومبل دي سوليسيون غادي نكتبوها هنايا. لونسومبل دي سوليسيون شنو غادي تعطينا اللي هي اس شنو غادي تساوي ليا؟ غتساوي ليا لانترفال moins 1 sur 7
moins 1 sur 7 حتى لين حتى ل 1 sur 7 1 sur 7 union لأن عندي جوج ديال لي زانترفال. الانترفال الثاني اللي هو 3 sur 7 و 5 sur 7. دونك هذه هي لونسومبل دي سوليوشن. دونك اي عدد خديته من هنايا غادي يحقق لي هاد لي زينيغاليتي بجوج بيغو. اذا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا لي زينيكواسيون avec la valeur absolue. Bon courage. بالتوفيق.